Ce programme vous est proposé par les laboratoires Frater Razes. تاع les femmes enceintes، على بالكم باللي في les essais cliniques كاع les firmes pharmaceutiques واحد ما دخل les femmes enceintes. بصح كي شافوا les experts لقاو باللي les effets secondaires تاع ال vaccin ما عندهمش علاقة vraiment مع la grossesse. Donc في les pays développés واش قالوا لهم؟ قالوا لهم la femme enceinte c'est libre à vous، كيما تحبي، تحبي تفاكسيني، تحبي ما تفاكسينيش، عندك نفس les effets secondaires comme une femme qui n'est pas enceinte. Donc libre à vous، كيما تحبوا، تحبوا تفاكسينيو، تحبوا ما تفاكسينيوش. وكاين دراسات راهي جديده، مازال النتائج ما خرجتش بزاف، كي تخرج النتائج يكونوا عندنا معلومات اكثر ونقولوه لكم ان شاء الله. En ce qui concerne les femmes enceintes، نهار يطيحوا مرض، الحاجة الاولى ماذا بينا ما يطيحوش مرض. لازم على بالكم في الموجه الاولى والثانية كي درنا شوية دراسات لقينا les femmes enceintes ما عندهمش une forme plus grave، mais دركا رانا في جائحه، على بالك باللي راهم hospitalisés Covid. نزيد ناكد على هذا الشيء باللي ما عندناش les PCR تاع 5% 10%، pardon، ما عندناش les scanners تاع 5% 10%، la plupart des scanners راهم فوق 50%، معناها كاين مشاكل تاع تنفس. و la femme enceinte على بالكم très bien باللي بلا ما تكون مريضه عندها problème respiratoire، على بالكم باللي la grossesse راهي تاثر وتكون لحقت روحها في هذا le variant Delta l'infection، راح تكون الحالة كارثة ورانا نشوفوها. Les femmes، les services de gir، كي تمرضوا les femmes enceintes ما كاين لا تروحوا les services de Covid، كاين des services اللي معروفين، service gynéco Covid تاع عين طايه، تاع بلفور، راهم معروفين، تقدروا تسقسوا يقولوا لكم. Donc c'est pas la peine باش تخلطوا مع الاخرين، روحوا les femmes gynéco، pardon، les services gynéco Covid ويتهلاو فيكم. Mais واش نقول لكم، خذوا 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 بزاف les précautions، parce que راكم تشوفوا بلي رانا في مشكل كبير تاع الاكسجين. ما تلحقوش روحكم وانتم لا قدر الله ولا لا قدر الله صارت حاجة ماشي مليحه، راح تروحي انتيا وال bébé تاعك. دوك راح نفقدوا ماشي بنادم واحد mais نفقدوا زوج، وربي يستر ان شاء الله مع هذه الجائحه.